الفم فديته والخد بسته وبكيته بيها شي يعني بيها شي. راحت تشتكي مني لجدها ما عرفنا لعبها من جدها، كل المشكلة بوسة خدها بيها شي دادا بيها شي. إلا أجري واحضنها حضنة واقرص تفاحات الوجنة، هذا الخد ما أشبع منه بيها شي يعني بيها شي. أتريق من خد وأتغدى من خد، أفرش وأتمدد بيها شي.